رجع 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 في القرب عند الوديعه طلعتي من الخامه عن الشريعه انت خيل عباس وعالم مريعه الجفوف مقطعه والعين ما تشوف الجفوف مقطعه والعين ما تشوف مشهدي في وديعه طلعتي من الخيمه عنا الشريعه انت خيل عباس وتعالى مريعه الجفوف مقطعه والعين ما تشوف الجفوف مقطعة والحين ما تشوف وين عني ابو الفضل فتقوم ويا انت قايد ناجتي الجود حمرا شلون تدرك سلوتي علي بلا خويا هاليوم حايطينا وانت ذرعا وانت عانا من يريدنا المدينة ويحدي بينا فضعينا ويحدي بينا بالضعيف مشهدي في القمر عند الوديعه طلعتي من الخامه عن الشريعه انت خيل عباس مريعه والجفوف مقطعه والعين ما تشوف الجفوف مقطعه والعين ما تشوف وين عني ابو الفضل مقدوم وياك انت قايد ناجتي شلون تترك سلوتك عليك بلا ما تترك الخيمات تعرف ويعلى خويا هاليوم حايطينا وانت ذرعا وانت عينا من يريدنا للمدينة قاعد فينا بالضعينة ويحدي فينا بالضعينة أو يحدي فينا بالضعينة رد إلهي جواب لا ساها زينة من دلالي كانت يا أبتي عجب صرت أجمع حالتي يا أخويا والمنحل
عندي بالقاسم وشوف عرس مخسوف وانظر الاكبر قمر يا مخطوف وانت يا حسني الذي تبشيك دمع روح في العمود الضافر الحمام بالحدود بالعمود مطافر الحمى وبالحدود وانا جدي ينظر الحال ويا ابويا في حين الحمار ويا زهرة شوفي ليوصل اول اليوم ما اتركي الغالي لا والذي شاء ما اتركي الغالي بس وين يدير عيوني السهم بالعين شلون احاربهم بلا شفتين خلي يسامحني صار الخدير خالي خلي صفوته يا أهلي طيبين كان ما عندك خبر لا حد داري يشوفي يا بس الشفايين وامه يا تضمي حضني يا بنت النبي يا فاطمة زكي شوفيني احسن وعلى واحدك امي شوفيني احسن وعلى واحدك امي يا كثور قلبي كسير بس ينتخيلي دمعة بعينه خايف على قدر النبي العداء لا يهكون لك في على حال الحسين سبعين ليلة جو يذبحون أنا على يا كان بدانا صاحت حسين دمعتي عيونه خلني توادع يا ابو نفس الكريمة انزلي من الجود يا قلبي ونعيمة للوصية حوالة اللحظة العظيمة بوس النحر وريحة الجود رد بوس النحر وريحة الجود خلني توازع يا ابو نفس الكريمة انزلي من الجود يا قلبي ونعيمة للوصي حالة تحضر
عظيمة رد أبوس النحر وحقه ريحة الجود والله يا محلى حنان يا ضياء العين كل جمال الدنيا لابس زهوتي حسين شلون نتفارق وانا عودنك الحين سمير عامي وحنان يطوي دمعتي العين ضمتي حسين ما دعي شوق بين الاثنين ثوب الاجبار من هليوني حتى الاحجار منهم اثنين او حتى الاحجار زينب لا أبد عاشقنا يا ناس تودع الأحباب وتكتيم همها والباس تودع الأحباب وتكتيم همها والباس من قبيل ما القضي حين خلني أشبع طيفك الحين كربلاء وحين مالك المعين والعيد يموت في الميادين والعيد يموت في الميادين والعيد يموت في الميادين خلني توادع يا نفس الكريمة انزلي مني جود يا قلبي ونعيمة للوصية حانت اللحظة العظيمة بالتبوس النحر وريحة والله يا محلى حنان يا ضياء العين كل جمال الدنيا لابس زهوتي حسين شلوني فارق وانا عودني كل حين حسين يرعاني وحنان يطوي لي دمعتي العين ضمتي حسين وادعي شلون بين الاثنين ذوب الاجبار من هاليوني وحتى الاحجار منهم اثنين وحتى الاحجار منهم اثنين أو حتى الاحجار منهم اثنين
طلعت بدموع والحالة أليمة. أي وصية الفاطمة قبل الكظيمة. رايح المدار يا زينب ولا